825 سنة. ها؟ 825 سنة. القهوة هذه قداش عندها؟ 825. لا كمية لطفي عايزي. ما كانتش بالشكل هذا. فاش كانت القهوة هذه؟ نعم. فاش كانت قبل؟ قبل هذا التاريخ يحكون عليه. اي ما هو تسمع الناس. الشيخ الروسي القهوة كتب عليه 1825. عندك تاريخ. جابوه في الاذاعة التونسية. كتبوا عليها المؤرخين. مؤرخ روسي عام كتب عليها 1825. قد ايه؟ عندها 825 سنة كتب عليها مؤرخ روسي. وقت حبسين. جابوه في الاذاعة التونسية والتسجيل بتاعها موجود. وزاروكم برشا شخصيات هكا لهنا. ايه موجود. ها؟ المتواضعين الوزراء وكتاب الدولة والمحامين وعامة الشعب. القنوات التلفزية. صحيح صحيح. ها؟ هيا تصفير. هذه قهوة العنبة في عام قداه هذه؟ هذيك 1945. هذه 1945 كيفاش كانت؟ هي مازالت محافظة على الطابع نتاعها. هي هاكا مكتوبة من اللوطة بالضبط. اليمين من اللوطة. هاي غادة هاي مازالت محافظة على الطابع نتاعها.